de cacahuètes ou 3 œufs. مانيش حابب ناكل بزاف avant l'entraînement parce que اليوم c'est vendredi matin ou comme d'habitude vendredi matin واش كاين entraînement. Donc je vais manger tout cas, matin tous l'arabé, je le récupère, on va s'entraîner. Mais là, à tout à l'heure. الحال تاع اليوم شويه صبت شتا في الليل اسبوع مش مخا كاع الحاله. بون الي نروحو نركبو بالعربي ديجا دوك عيط له باسكو هو يدير النهار راني في الحومه بصح دوك نقولو راني في دارك هادي صوني وكارس هادو واش نبيتي والروطار نقول راني قدام داركم مهبط وما هو يستنى. هاو الحال. هاو جا العربي هاو ليك ما يقدرش يجوز ترى. يونس طولت عليك ولا لا؟ واحد ربع ساعة روطار برك. راك بومبيري يطلع. Here we go. بون ليكيب انا صافي لونطون ما درتش سولفيتور. اليوم حنريبروني مع العربي. حنا هنا الدعوة راهي مخلطة. شنو هذا؟ تقول كانوا يضربوا بلي بون لهنايا. لوز واش درنا دوكا؟ شوفيو. على بالي شوفيو وين شوفيو؟ شوفيو وين جا؟ زعما نشوفيو. Tower beats on the track. بون شوفينا ليكيب درنا 5 مينوت فوتينغ هكذايا شويه عرق خدموا سمو ياكم شويه سخانه والله ما على بالي نخدمو كونفونسيونيل نورمال. شوفينا شويه لو او باينه باسكو احتفت به البوان شويه لو دو ثاني لازم ودوك راح نبداو او العربي راح يبدا. بون نبداو كالكو سيري ديشوفمون بعد نبداو وركين سيت.
سولفيتير راني نعرق دوك نتيستي 140 دوكا كنت نديرها 140 دوكا صافي بلو دو موا وانا ما درتش سولفيتير جو في اسيي دوكا. بون خلاص كملت سولفيتير درت شحال من سيري درت ما خدمت شويه تكنيك دوك العربي راهو يدير ويتد بول ابس هاوي وجدت فيها راه. بون اونتخ طون انا نخدم لي بغا تريسبس بيسبس. يا لاغاب بون سي بون درت بيسبس دوكا نديرو شويه تريسبس. خلاص قلب ندير وسمو خلاص نروحو خلاص نروحو سيري شحال بون ليكيب سي بون كملنا لونترينمون دوكا صورنا شويه لا ستار تاعنا صورتو نبعث له تصاور ونروحو لدار ميت بالجوع نروحو ناكلو والعشيه عندي شغل لازم ندير شغل في الدار.
بون ليكيب راني لحقت الدار دوكا كون صباح ما كليتش البيض اونفان كليت 3 حبات جوست رابيدمون دوك ناكل 5 حبات بيض تاعي كوتيديان بلي فلاكون دافوان جي ترو فان ابري جو كوا كو كاين دي ليغوم تاني دارهم الدار جو في اون بروندر تاني الوغ دوك نطيب ليكيب سي سامبل لا روسيت اللي ما فين تخصوني عليها سي اوف فلاكون دافوان خلط بيان شويه ملح زيت خلط ومن بعد ديرو في طبسي شويه زيت الزيتون وضرب شريك قوة بزاف بنين ونعطيكم اون بتيت استوس سي كو ما طيبوش بزاف خليوها شويه هكذا شويه اوميد تجي بزاف بنين باسكو كي طيبوه بزاف يولي شغل حبه نطلعها هي انا ما تجيش كاع بنينه هكذا سا سوفي Bon l'équipe, avant de commencer à manger, j'aimerais m'adresser aux débutants. Je dis à la salle. Quand tu rentres à la salle, c'est normal, ils te regardent à droite. واحد يقول لك ما ديرش هاد ليكزارسيس واحد يقول لك ما ديرش لو مسكل هذا مع لو مسكل هذا واحد يقول لك ليكزارسيس هذا ماشي هكا يديروه اونفان بريف كل واحد واش يهضر لك سي نورمال هذا صرات لنا كاع ما كاينش جو بونس كو ما كاينش واحد في الجزائر ما صراتلوش بون انايا كي دخلت يا 2 3 زون هكذاك بداو يهضروا تاني سي نورمال لا بروميير شوز اللي درتها سيتي اونفان شغل مورا ما حبيت نسكتهم كاع شغل ما كنتش حايب يزيدو يهضروا كاع باسكو سيتي فريمون كونتراديكتوار واحد يقول لك هكذا واحد اخر يقول لك هكذا واش درت برومييرمون تعلمت ليكزيكسيون دي زيكزارسيس سي بريمونديال سي تري امبورطون تعلم ليكزيكسيون دي زيكزارسيس وشاك اكزارسيس واش يخدم وعلاش يخدم هذاك لو موسكل وكيفاش يخدم هذاك لو موسكل باسكو جو سي لا سول فاصون اللي تسكتهم باش تبينهم بلي انت تعرف enfin bref حنا البيت تاعنا سي با نسكتوهم حنا البيت تاعنا سي دو سو روتروفي في لاصال وكي يقول لك واحد حاجه تعرف اسكو تاكسبت هذيك لانفورماسيون ولا تو ناكسبت با باسكو دي فوا سي فو تما قلت لكم تعلموا دابور ليكزيكسيون دي زيكزارسيس هذه سي لا بروميير ايتاب ا فير ومن بعد لا دوزيام ايتاب جو بونس كو سي دافوار ان بروغرام دونترينمون تقدر تجيبو من انترنت يعطيو لك صاحبك يعطيو لك الكوتش تاع لاصال نابورت كو مهم ان بروغرام دونترينمون تبعو هذا ما كان شوف كي تدخل لاصال فو با تلفلك الفو تدخل تبدا دير في البروغرام دونترينمون تاعك دير لي زيكزارسيس تاعك اللي تكون تعلمت ليكزيكسيون تاعهم تو ريسبكت لي طون دو ريبو تاعك تكمل البروغرام تاعك تقلع ما تريحش تما خلاص سي بون كملت البروغرام تاعك سي بون 1 heure 1 heure 30 دو طون دونترينمون خلاص تما ديجا كاين دو زيتاب prendre l'exécution des exercices avoir un programme troisièmement c'est appliquer le programme هذاك هذا ما كان ومن بعد كاين une quatrième étape qui est facultative c'est pas tout le monde qui veut le faire et c'est pas obligatoire c'est تعلم des trucs de base des trucs شغل scientifiques تاع la musculation شغل ماليش انا كاين des trucs اللي لازم تعلمهم par exemple calcul de calories la surcharge progressive هادو كاع يفو لازم تكون تعرفهم pour progresser في les entraînements تاعك مي كاين des trucs facultatifs زعما des études des tout شغل t'es pas obligé تكون تعرفهم يتسمى عندك 4 étapes apprendre l'exécution des exercices avoir un programme d'entraînement appliquer le programme d'entraînement quatrièmement c'est informer aller beaucoup plus dans le détail et à une certaine limite c'est facultatif tu as certaines informations لازم تكون تعرفهم ومن بعد tu peux تقدر ما تتعلمش tu pourras progresser le plus normalement du monde. Pour l'exécution des exercices je vous conseille تروحوا تشوفوا ناس مساحي je pense que c'est le meilleur في le domaine parce que oui il se concentre vraiment في l'exécution des exercices. Programme تقدر تجيبو من انترنت يا با دو بروبليم كاين جبوها لي سيت كاع عندهم دي بروغرام بيان ان بروغرام كومبلي تاع 3 4 fois par semaine à toi de voir on va appliquer l'entraînement le programme d'entraînement ça revient à toi
نتايا ولا فولونتي تاعك وبعدا بور تانفورمي عندك بلان ناس مساحي لي باغ اكزومبل اللي عنده دي فيديو بزاف شابين. انايا جو بونس كو سي الفرونسي qui m'a aidé le plus français parce que les américains هما les هابين في هاد لافاس. Je pense que c'est tout هذا ما كان. Je pense que ça va aider un petit peu les débutants à avancer parce que كي تهضروا بزاف à un moment donné c'est désagréable parce que يقولوا لك des informations contradictoires ومن بعد انت تلف لك كاع واش دير. هذا ما كان. دوك انايا je vais manger les flocons d'avoine تاعي les œufs ou zit zitoun. À tout à l'heure et bon appétit.